السلام عليكم. نكملوا الموضوع ديالنا وكنا وصلنا لو شون ديتيليزاسيون. قلنا بان هاد لا ميثود دي زوبسيرفاسيون انستونطاني ممكن تستعملها في عدد كبير من المجالات. في الاندستري لا و il y a une production apparente، في لي سيرفيس و il y a pas de production، دي مانيتونسيون، دي سيت ديال لي مين، في لو سبور. وغادي نعطيو اكزومبل ديال لو سبور. وهاد لا ميثود هادي كان تيستعملها واحد مدرب مغربي اونترينور ماروكان معروف. يعني كيستعمل لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. بصراحة هو كيوجه اللاعبين باش يستعملوا هاد لوبسيرفاسيون انستونطاني. المدرب هو الزكي بادو الزكي. وهذا الشيء هذا كان في 1995، يعني شفتو ديريكتومون. يعني كنت في لي زونطريمون ديال الوداد اليبوك، وكان هو اول مره غادي يجي الوداد. وكان لو برانسيب اشناهو، فكان يوقف في وسط من التيران وتيبداو اللعابه تيلعبوا. ا مومون دوني يسيفلي، وقت ملي كيسيفلي كيخص اللاعبين كلهم تيوقفوا، وكترجع للبوزيسيون انيسيال ديالك. سيتادير ملي سيفلا المدرب زدتي 3 خطوات تيخصك تعاود ترجع 3 خطوات. وهذيك الساعه تيقرب من لو بورتور ديال لابال، وما كيقولش ليه مالك درتي الكره بحال الكره صيفط، كيقول ليه غير هز عينيك وشوف لي سوليسيون اللي كانوا عندك، واش درتي خديتي ان بون ديسيزيون ولا ما خديتش ان بون ديسيزيون. فاللاعب تيهز عيني بحال هكا في التيران، كيبان ليه بان كاين دي سوليسيون دي زوبسيون كانوا عنده احسن من ديك لا ديسيزيون اللي خدا. دونك فكيولي اللاعب اوتوماتيكمون كيولي كيخصو انستونطانيمون يعرف لي كويكيبي ديالو فين كاينين، ويعرف لادفيرسير فين كاين، وحتى لابال فين كاينه، وفين ممكن غادا تولي من بعد واحد لا سكوند ولا دو سكوند. دونك في نفس الوقت كيتكلم مع لو بورتور ديال لابال، كيتكلم مع لي كويكيبي ديالو علاش ما عطيتوش دي سوليسيون، واش لي زومبلاسمون ديالكم واش باقا كتبان لكم راه صحيحه. تيولي هما تيقول لي راه حنا كان خصنا نكونوا هنا ولا خصنا نكونوا هنا الى اخره. وبالنسبه للادفيرسير حتى هو كيدوي مع لي ديفونسور واش كنتو واقفين مزيان وما واقفينش مزيان. على اي ما بغيتش ندخل في لي ديتاي ديال هاد لوبسيرفاسيون. يعني ممكن يعني يعني اللي كيعرف شي اونترينور ممكن يتكلم معاه يناقش مع هادي واش هي دي زوبسيرفاسيون انستونطاني ولا اون اوتر ميثود، ولا جوست هاد السيد هذا استعملها بار اكسبيريونس ولا فورماسيون دارها ولا على اي. دونك هذا واحد لو شون ديال ليوتيليزاسيون ديالها. دونك ممكن نستعملوها قلنا في بليزيور، في عدد كبير من المجالات. دونك لاش كنديروها؟ étudier le travail des équipes et des groupes de travail. ملي تيكون عندك واحد ليكيب دو ترافاي، كتكون مثلا انت شاف ديكيب ولا بو امبورط، فينالمون كاين عندنا واحد ليكيب دو ترافاي، تا تكون لوبسيرفاسيون انستونطاني واحد لوتي امبورطون اللي كيعطيك واحد لا ليكتور، واحد الفكره على هذاك لو جروب، كومون كاين لو كومبورطمون ديالو بالنسبه لو طون دو ترافاي، لي بان اكسيتيرا، لي زيفينمون كاملين. دونك il est bien pour étudier les équipes et les groupes de travail. Trouver les origines de retard. وهذا هو l'outil le plus important اللي كيعطينا لي زوريجين ديال لي روتار. لان وقت ملي تدير ليتود كيف ما غادي نشوفوا فينالمون كتولي عندك اون باز دو دوني. دونك وكتبدا لا مانيبيولاسيون ديال ديك لا باز دو دوني، تعرف لي زوريجين. لوكاليزي لي زون سوز امبلويي. دونك تيكونوا عندك هاد لونتربريز تيكون عندك بليزيور زون، كنقدر تكونوا لي زون كومبرومون في سيرتان بلاص و دي بلاص ما سوزيتيليزي. دونك هنا كتكون واحد المويان باش كتعاود تبالونسي بور ريكيليبري الى اخره. ايطابلير دي نيفو دو روندمون جلوبال. المشكل هو ان مثلا في الاندستري ولا حتى في لي سيرفيس
كاينين دي زاتولي اللي ممكن تحسب ليهم لي وديتيرميني لي روندمون، مثلا بار كالكول على باز ديال الكرونومتراج ou bien les standards de temps. تكون عندك une production calculée à la pièce الى اخره، دونك تيكون فاسيل. ولكن بعض المرات في دي زاتولي صعيب انك تخدم بالكرونومتراج، لان تيكونوا لي طاش تيكونوا كبار، بليزيور مانيطونسيون، لو كرونومتراج تيكون شير يعني كوتوه، دونك كتستعمل لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك هنا لوبسيرفاسيون انستونطاني il intervient باش كديتيرمينا لي نيفو دو روندمون ديال شاك سيكسيون ولا شاك اتولي ولا شاك جروب. ديتيرميني لو طو ديتيليزاسيون دو ماشين، سا سي فاسيل. دونك لو طو ديتيليزاسيون ديال الماشين كنستعملوه كنقدروا نحسبوه بجوج ديال لا فاصون، كنقدروا نستعملوه بالسيموغرام، وهنا بالنسبه لي طرافو يعني ريبيتيتيف تكونوا قصار تنستعملوا الكرونومتراج والسيموغرام كيعطينا لو طو، وحتى الكرونومتراج كيعطينا لو طو، دونك اون بو الكالكولي، ولكن ماشي دائما. مي لوبسيرفاسيون انستونطاني اوسي كيعطينا ديال لا زون كامله او لاتولي كامله او لو سيرفيس كامل. مثلا عندك اورديناتور، l'ordinateur c'est une machine, donc vous pouvez calculer le taux d'utilisation de l'ordinateur. Les imprimantes الى اخره. les machines اللي تنقولوا une machine اي راه ماشي بالضروره شي حاجه ميكانيك ولا يعني une machine هي راه un ordinateur راه une machine. déterminer la répartition des tâches entre un groupe de travailleurs. تيقدر يكون واحد لو جروب فيه كاينين دي بيرسون سو شارجي و دي بيرسون موان شارجي. بالنسبه لي زوبسيرفاسيون انستونطاني كتخلينا ان نديرو هاد القراءه هادي وكتخلينا نعاودو نيكيليبريو. بحال مثلا لو كا ديال الكرونومتراج، هنا لوبسيرفاسيون راه إلو رومبلاس لو كرونومتراج. ملي تيكون لو كرونومتراج بوسيبل دونك كنعرفو لو طون ديال شاك اوبيراسيون، دونك تنديرو لو مود اوبيراتوار ديالنا و تنديرو على حساب مثلا بي اف سي دي لا باز دو فراغمونطاسيون، اون كالكول لو اون اتريبي بور شاك بوست واحد لو طون، سيتادير اون برودكسيون، دونك و تنيكيليبريو. دونك ما غنتكلموش على ليكيليبراج لان كاين بليزيور تيب ديكيليبراج. دونك هنا l'observation instantanée il intervient dans ce sens-là pour nous aider à faire un équilibrage. Contrôler le coût bien évidemment. غير ليتيليزاسيون ديال لوبسيرفاسيون انستونطاني بحد ذاتها راها كدير لا ريدكسيون ديال لي كو، لان ملي تكون عندك واحد مثلا واحد لاتولي ولي طرافو نون ريبيتيتيف ومثلا غير سيرفيس ديال الناس، بغينا نحسبو حنا ان طو ديال لو روندمون ديالو، وهاد لي سيرفيس الناس كيفكروا ستادير الطرافاي انتيليكتويال. الطرافاي انتيليكتويال ميمكنلكش تكرونميتريها. دونك لي زوبسيرفاسيون انستونطاني هنا كتكون موان كوتوز، دونك كتعطينا داكشي اللي بغينا. استيمي لي زيفونتويل التيرناتيف بور لي روتار انيفيتابل. بيان سور لي روتار تيكونوا نبغيو ولا كرهنا دائما تيكون لي روتار، غير ملي تنديرو ايتود بار اوبسيرفاسيون انستونطاني تنوليو عارفين لا ناتور ديال لي روتار وعارفين لي راسيو ديال لي روتار، وتنعرفوا حتى الى اي درجه ممكن يافيكتيو لينا لي ديلي دو ليفريزون. دونك هنا كيف ما كنقولوا دائما او ماتير دورغانيزاسيون، c'est-à-dire un organisateur ولا un manager دائما تيكون عنده لو بلان اي لو بلان بي لو بلان ا لو بلان بي سي الى اخره، كيكون عنده بلوزيور بلان 1 2 3 الى اخره. دونك هنا كتكون دير لو بلان دوزيام بلان. مثلا اون ماشين وقعت اون بان اوتوماتيكمون لان هادشي هذا الي بري ايطابلي، تتعرف حتى غير ممكن تافيكتي لك لو كالوندري ديالك، دونك كديكلونشي اوتوماتيكمون لو بلان بي. دونك هذا بالنسبه ليتيليزاسيون. دونك بالنسبه لا ديمارش ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني، دونك لوبسيرفاسيون كاين فيها واحد البروسيس اللي كيخصك تتبعو
كاين ان دي كالكول افير، ولكن هاد البروسيس هذا راه كيخصك تتبعو دون مانيير هو لوجيك اي كرونولوجيك، كتبع ان بار ان. قلنا هنا غادي نعطيو لا ديمارش لي الاولى لي زوبسيرفابل، لي بوست، لو باركور، لا دوري دي باركور، لي راسيو recherchés, le nombre des observations, la durée de l'étude, le planning de l'étude et les instants des observations. Ensuite, l'observation من بعد كيولي عندنا le dépouillement. دونك هذا هو الديمارش. لا سيونس الجايه غندخلو ديريكتومون في لي زوبسيرفابل. غادي نعطيو واحد سميتو واحد لانتروديكسيون لهادشي. سي كوا لي زوبسيرفابل؟ هما هادوك لي زيليمون اللي بغينا نشوفهم. باغ اكزومبل كاين عندنا واحد ان سونتر دابيل. سونتر دابيل كاين عندنا واحد لو طون ديتيليزاسيون ديال البي سي، ستادير لي زوبيراتور تيستعملوا البي سي، لي زوبيراتور تيستعملوا لو تيليفون، ولي زوبيراتور تيستعملوا لي زامبريمونت. دونك كاين عندهم ثلاثه ديال لي زيليمون ديال لي زيفينمون هادو كلهم ترافاي. عاد كاين عندنا مثلا repos, besoin personnel, absence. par exemple حنا اون سو ليميت بالنسبه دونك عندنا 6 ديال لي زيفينمون. دونك بالنسبه هنا il ne faut pas confondre entre les observables et les postes. les observables هما هاد 6 ديال لي زيفينمون اللي تكلمنا عليهم. دونك travail c'est-à-dire activité ou bien non activité. دونك اكتيفيتي قلنا كاين فيها ثلاثه، ونون اكتيفيتي هنا قلنا فيها ثلاثه، فيها اتونت مثلا، كاين فيها ابسونس بلوزمون بيرسونيل، فيها مثلا اوروب. لو بوست هو فين غادي يكونوا هاد لي زيفينمون. لو بوست يقدر يكون اون بيرسون، يقدر يكون اون بوست فيه بيرسون، واحد البيرو او اون ماشين او اون زون دو طرافاي الى اخره. دونك ملي كنقول بوست دير بوست دو طرافاي، تما فين غادي توقع هادوك، يوقعوا هادوك لي زيفينمون فهذاك لو بوست، فين غادي تشوف انت هذيك لوبسيرفاسيون من خلال هادوك لي زوبسيرفابل اللي كنا شفناهم نتكلم عليهم. دونك لو باركور هو لو سيركوي. دونك كنقولوا باركور، كنقولوا سيركوي، كنقولوا ليتينيرير. هو فين كتوقع هذيك ليتود. مثلا كانت اتولي، دونك لو باركور غيكون وسط من لاتولي. دونك هو واحد لو شومان اللي كنديتيرمينيوه، هو لو باساج اللي غادي ياخدو هذاك لوبسيرفاتور باش يشوف لي بوست كاملين. وفي في لا فيديو جاي غادي نعطيو اكزومبل ديال غنعطيو الباركور ريال ديال هاد ليتود هادي. دونك من بعد كيخصنا نحسبوا لا ديوري ديال الباركور، طون ديال الباركور شحال كيخصنا ديال الوقت، 5 دقائق ولا 10. لي راسيو روشيرشي هنا كيخصنا واحد دي زيليمون هما لو ان، لو بي، لو اس، لا بريسيزيون، لو طو دونغاجمون اي لو نومبر دوبسيرفاسيون افير اللي غادي نحسبوها. من بعد تيخصنا نحسبوا لا ديوري ديال ليتود، شحال غادي يخصنا الوقت باش نكملوا ليتود، واش سيمانه، واش ان موا، واش شحال ديال الوقت. وغادي نديرو بلانين ديال ليتود، غادي نشوفوا البلانين ديال ليتود. ومن بعد غادي نحددوا زعما مولاي لي زانستون دو لوبسيرفاسيون كيف ما كنا قلنا، لان هاد لي زانستون ils doivent être pris au hasard. من بعد on passera à l'observation. une fois تنساليو لوبسيرفاسيون غنكونوا سالينا لا ميثود ديالنا، وغيبداو هذيك الساعه لي ديبويمون. غنقدروا نديروا اكزومبل ديال لي ديبويمون. و يعني وكملنا يعني الفيديو ديال اليوم، ونشوفكم ان شاء الله تعالى في الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.